أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا، فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه. ألف بين قلوب أهل الإيمان فأصبحوا بنعمته إخوانا، وحثهم على أن يكونوا كأعضاء جسد واحد أنصارا وأخدانا. نهاهم عن موالاة أعدائه أعداء الإسلام والمسلمين، وأوعدهم بمس النار والخذلان على الركون إلى الظالمين. والصلاة والسلام على شمس الهداية واليقين، المميز بين الطيب والخبيث المهين، المأمور بالغلظة والجهاد على الكفار والمنافقين، وإعداد المستطاع من القوة المرهبة قلوب أعداء الله المخذولين، سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين ومنقذا للخلائق من غضب الله ذي القوة المتين، وعلى آله وأصحابه الأشداء على الكفار الرحماء بين المؤمنين، وعلى تابعيهم وأتباعهم أجمعين إلى يوم القيامة الحماة بيضة الإسلام والدين المبين. أما بعد، فيا أيها الناس، إلى ما هذا التناعس الفظيع ولم يزل القرآن العظيم ينبهكم، وإلى ما هذا التناؤم الشنيع ولم يبرح الدهر اليقظان يوقظكم. أما بان لكم أن الأمم قد تداعت عليكم تداعي الأكلة على القصعة، واجتمعت على أن تبلع الإسلام والمسلمين وبلادهم فتمضغها مضغا، حتى ما تخشون الناس والله أحق أن تخشوه.
وحتى متى تولون الأعداء والله ورسوله أحق أن تولوه؟ أفطال عليكم الأمد كالذين من قبل فقست قلوبكم أم زال عنكم الخشوع لذكر الله فتحجرت أفكاركم وعقولكم؟ ألا ترون أن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار عن مخافة الله، وأن منها لما يشقق فيخرج منه الماء أو يهبط من خشية الله؟ أفحسبتم أن تتركوا أن تقولوا آمنا وأنتم لا تفتنون؟ أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبل وتبتلوا بمثل ما كانوا يبتلون؟ فوالله ليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين، وليعلمن الله الذين جاهدوا منكم وليعلمن الصابرين. فقد ورد في الخبر عن النبي الصادق الأبر صاحب القبر الأعظم صلى الله عليه وسلم أنه قال: سيكون بعدي أمراء، فمن دخل عليهم فصدقهم بكذبهم وأعانهم على ظلمهم فليس مني ولست منه، وليس بوارد علي الحوض. ومن لم يدخل عليهم أو دخل عليهم فلم يصدقهم بكذبهم ولم يعنهم على ظلمهم فهو مني وأنا منه، وهو وارد علي الحوض. وقال عليه الصلاة والسلام: لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا. وقال الله تبارك وتعالى في كتابه العظيم: بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله تبارك وتعالى في السر والعلن، وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وحافظوا على الجمع والجماعة، ووطنوا أنفسكم على السمع والطاعة، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، ثم ثنى بملائكة قدسه، ثم ثلث بالمؤمنين من برية جنه وإنسه، فقال ولم يزل قائلا كريما تشريفا لقدر حبيبه وتبجيلا وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم وبارك على أحب خلقك إليك وأكرمهم لديك، سيدنا ونبينا ومولانا محمد، وعلى آله وصحبه كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن سائر الأنصار والمهاجرين،
ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض عنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم احم حوضة الدين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، واغفر لموتانا وموتى المسلمين، واقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة، واجعلنا فيه من المقبولين يا أرحم الراحمين. وتقبل منا الصيام والقيام وصالح الأعمال، وارزقنا فيه حلالا طيبا مباركا، وبارك لنا فيه يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تعالى يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
मोहतरम हजरात, बकिया नमाजों के बाद हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद इरफान साहब मंसूरपुरी उस्ताद हदीस जामिया इस्लामिया जामा मस्जिद अमरोहा का बयान होगा। आप हजरात से शिरकत की दरख्वास्त है। दारुल उलूम देवबंद के बहुत ही मोहतरम और बुजुर्ग उस्ताद हदीस उस्तादुल असातिज़ा हजरत मौलाना कमरुद्दीन साहब गोरखपुरी दावत बरकातुहुम बीमार हैं, हॉस्पिटल में दाखिल हैं।